سالمين. كابتن طلال. معذرة يا أستاذ، أبي لن يوافق. سأبذل جهدي لإقناعه. أنت ثروة حقيقية لا بد من استثمارها. سأزور والدك بعد قليل. أعرف أبي جيدا، لن يوافق. إلى اللقاء. القصة وما فيها أن والد هذا الطفل يرفض انضمام ولده إلى منتخب المدارس لكرة القدم، وحجته معروفة جدا: لا شيء أهم من الدراسة. السلام عليكم. وعليك السلام. أسرع يا بني، سيبرد الطعام. ما القصة يا بني؟ لماذا لا تأكل؟ يا قلب أمك، هل أنت مريض؟ لا يا أمي، أنا بخير، إني لا أشعر بالجوع. طلال، قل ما بك يا بني؟ أنا بصراحة سأخرج لأرى من الطارق. الحمد لله. صدقت توقعات طلال. ساعة كاملة من الحوار، ولكن من دون جدوى. قلت لا يعني لا. معذرة يا أستاذ، لا أريد لأي رياضة أن تعرقل دراسة ولدي. يا سيد نصوح، ولدك رأس الحربة في هجوم منتخب المدارس، ونحن نستعد لاستقبال فريق أجنبي. قدر الموقف يا أخي. أما ما يخص الدراسة فتنظيم الوقت بين الرياضة والدراسة كفيل أن يحل المشكلة. لا لا لا، طلال، عد إلى دراستك يا ولد. مشكلة. لا يستطيع طلال أن يأخذ دوره في هذه المباراة الحاسمة، ولن يستطيع التركيز في دراسته، فعقله محلق في مكان آخر. هدف مقابل لا شيء. الفريق الأجنبي يتقدم على منتخبنا، وها هو الحكم يطلق صفارة نهاية الشوط الأول. لنستمع معا لرأي المدرب. توافرت لنا فرص كثيرة، ولكن المشكلة أننا لم نترجمها، والسبب معروف جدا: غياب رأس الحربة الكابتن طلال بن نصوح. بالتأكيد غياب الكابتن طلال سبب في تراجع فريق المدارس. اسمعوا هتاف الجمهور بالله عليكم: كابتن طلال، كابتن، كابتن طلال، كابتن، كابتن طلال، كابتن. لا وألف لا. أما زلت مصرا يا أبي؟ ها هو منتخب بلادنا متأخر بهدف. طلال، ارتدي زي المنتخب ريثما أجهز السيارة. يا للعجب العجاب، ها هو الكابتن طلال بن نصوح يستعد لتسديد ركلة الجزاء بعد أن عرقله لاعب دفاع الفريق الأجنبي. هل سيصنع طلال هدف التعادل؟ ها هو يستعد. هيا يا طلال، هيا. يا للروعة، ها هو طلال من جديد مسرعا كالسهم تجاه المرمى. هيا يا طلال، طلال، طلال. هدف، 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 هدف. صفارة الحكم تعلن فوز منتخب بلادنا في اللحظة الأخيرة لتوقيع النجم القادم الكابتن طلال. الموهبة الحقيقية ثروة تستحق منا التشجيع، ودمتم سالمين.